يا صالح، ايه فايدة الدود المجفف للطيور؟ ده بالنسبة للعصافير الصغيرة، الاسترالي والزبرة والحاجات الصغيرة، ودوت بالنسبة ده للبغبغانات والكوكتيلات. ده حي يا جماعة، لكن هو بيتجفف بطريقة ما. تمام. ايه فايدته بقى؟ دوت بروتين عالي جدا جدا للطيور، وكويس جدا للتخصيب يعني، وبيغنيك عن ادوية كتير جدا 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 زي ما انتم شايفين كده يا اخواتي. تمام. احلى اخوات في الدنيا. دوس على الزائد والقلب واكتب كومنت كده حلو زي قلبك لو عايز تعرف معلومات عن الطيور.